طيب يعطيكم العافية. في هذا المقطع القصير بإذن الله بشرح الهارت ميرمر، كيف أفرق هل هذا الفالف لما يصير فيه مثلا ستينوسيس ولا ريجرجيتيشن، متى أقول والله هذا سيستوليك ميرمر ولا ديستوليك ميرمر. تمام، بدل ما أحفظ حفظ أنا بفهم، عشان أي فالف بأي شيء سواء ستينوس ريجرجيتيشن أقدر أحدد على طول، بس أتذكر الفسيولوجي حق تدفق الدم بس. تمام. طيب بس قبل لا نبدأ إن شاء الله، أنا مسوي دورتين، دورة ECG ودورة الجس إكس راي، اللي يبغى يسجل بإذن الله إنها جدا مفيدة. طيب الحين عشان أنا أفهم الهارت ميرمرز وأقدر أحدد أي فالف هل هو مشكلته سيستوليك ولا دايستوليك، أنا لازم أفهم تدفق الدم. أول شيء حنا نعرف إن عندي أنا النورمال هارت ساوند عندي S1 S2، هذا S1 وأس2. أس1 هي مرحلة بعدها يصير في عندي تدفق دم. كيف يعني تدفق دم؟ أول شيء نجي هنا، أنا عندي آتريوم نفس ما نعرف وعندي الفنتريكلز. طيب هنا عندي لو نفترض إن هنا عندي هذا الميترال فالف. حلو، الميترال فالف يفصل ما بين الليفت آتريوم، الميترال فالف يفصل ما بين الليفت آتريوم وما بين الليفت فنتريكل، والترايكاسب فالف يفصل ما بين الرايت آتريوم والرايت فنتريكل. تمام. أول مرحلة عندي تبدأ الديستوليك. إيش يعني ديستوليك؟ ديستوليك يعني هنا أنا ببدأ أعبي الفنتريكلز بالبلد. تمام، عشان إيش؟ أضخ على الدم، أضخ على الأيورتا ويبدأ يتوزع على الجسم أكسجينيتد بلد، وأضخ من جهة الرايت فنتريكل على اللنج عشان يرجع لي بأكسجينيتد بلد. فأول مرحلة هي الديستوليك، يعني أبدأ أنا أعبي الليفت فنتريكل وأعبي الرايت فنتريكل ببلد. فأحتاج إيش؟ أحتاج إني أفتح الميترال فالف هنا وأفتح الترايكاسب فالف هنا، فيبدأ يتدفق عندي الدم من الرايت آتريوم على الرايت فنتريكل ومن الليفت آتريوم على الليفت فنتريكل. هذه مرحلة الديستوليك، وهي إني أعبي الفنتريكلز بلد. تمام. طيب بعد ما أعبي أنا الفنتريكلز بلد، خلاص امتلى الفنتريكل هنا وامتلى الفنتريكل هنا، خلاص بقفل الفالف، بقفل الميترال، بقفل الترايكاسب. تبدأ مرحلة إيش؟ السيستوليك. إيش مرحلة السيستوليك؟ وهي إني أبدأ أنا أضخ هذا البلد من الليفت فنتريكل أودي على الأيورتا، ومن الرايت فنتريكل أودي على البولمنري آرتري ويروح على اللنج. فأحتاج إيش؟ أحتاج إني أفتح الايورتيك فالف وافتح البولمنري فالف، فيصير الليفت فنتريكل يطلع الدم على الايورتيك فالف وثم الايورتا، ويصير الرايت فنتريكل يطلع البلد على اللهم صل على محمد البولمنري ارتري ومن ثم اللنج. فمرحلة الديستوليك هي إني أعبي أنا الفنتريكلز، فأحتاج أفتح الفالف اللي تفصل ما بين الآتريومز والفنتريكل. ومرحلة السيستوليك هي مرحلة إني أضخ الدم اللي تيجي بعد إيش؟ بعد ما عبيته بالفنتريكل، خلاص أنا بطلع الحين. تمام. فأحتاج إني أفتح الفالف اللي تفصل ما بين الفنتريكلز والأيورتا والبولمنري آرتري. فأول صوت يطلع عندي بعد ما أخلص ديستوليك قلنا إيش؟ خلاص أنا بقفل الفالف اللي هم الميترال والترايكاسب، ما عاد أحتاجهم. فلما يقفلوا يعطوني صوت اللي هو S1، فهو سببه كلوز الميترال والترايكاسب. بعد ما قفلته قلنا إيش؟ خلاص أنا ببدأ أضخ الدم، عبيت خلاص بضخ، فتبدأ مرحلة السيستوليك إني أضخ الدم، إني أطلع الدم. زين، فأحتاج يفتح الأيورتيك والبولمنري آرتي أو البولمنري فالف، فبيفتحوا، بطلع الدم بطلع الدم، خلاص طلعت الدم. فهنا إيش؟ بيقفلوا، فبيعطيني إيش؟ الصوت الثاني وهو الأس2، لأن خلاص ما عاد أحتاج. الحين ببدأ مرة ثانية، ببدأ أعبي وبعدين ببدأ أضخ مرة ثانية، خلاص دورة واحدة. تمام. فأول دورة إني أعبي، بيفتحوا عندي الميترال، بيفتح عندي الترايكاسب، بينزل عندي الدم. خلاص يوم خلصت عبيت الفنتريكلز وخلصت، بيقفلوا فبيعطوني S1. تبدأ مرحلة السيستوليك إني أبدأ أطلع هذا البلد اللي أنا عبيته، بيفتح الأيورتيك، بيفتح البولمنري. بعد ما طلعت خلاص بيقفلوا، بيعطيني S2، وهكذا نرجع مرة ثانية نعبي ونرجع مرة ثالثة نضخ وهكذا. تمام. هذه دورة حياة البلد داخل إيش؟ اللهم صل محمد، أو فسيولوجيا كيف يتدفق الدم ما بين الفنتريكلز وما بين الآتريوم. طيب فالحين دامنا فهمنا إيش يعني ديستوليك، إني أعبي الدم، إيش الفالف اللي أحتاجها تفتح بالديستوليك وقت ما أعبي اللي هم اللي يفصلوا ما بين الآتريوم والفنتريكل، إيش السيستوليك اللي هو إني أضخ الدم، إيش الفالف اللي أحتاجها تفتح during السيستوليك بيريود اللي هم اللي يفصلوا ما بين ما بين الفنتريكلز والأيورتا وما بين الرايت فنتريكل والبولمنري آرتري اللي هم الأيورتيك فالف والبولمنري فالف. طيب الحين نجي على الميرمر.
أنا عندي الميرمر نوعين، يا إما يكون عندي ستينوسيس، طيب، يا إما يكون عندي ريجيرجيتيشن. تمام، يا اما ستينوسيس يا اما ريجرجيتيشن. ايش ستينوسيس؟ ستينوسيس اني انا هذا الفالف احتاج انه يفتح بس هو متضيق، ما هو بقادر يفتح كامل. تمام، انا احتاج هذا الفالف عشان البلد يتحرك انه يفتح بغض النظر اي فالف، بس مشكلة هذا الفالف انه في ستينوسيس، تضيق الدم يا الله يطلع منه لانه متضيق. اما الريجرجيتيشن معناه اني انا بحاجة ان هذا الفالف يقفل، بس مشكلته ما هو قادر يقفل كامل، جالس يتسرب الدم منه. انا هذا الفالف ماني بحاجته الحين يفتح، ابي يقفل بس هو ما هو قادر يقفل زين، فالدم جالس يتسرب منه، البلد جالس يتسرب منه، جالس يرجع عليه وجالس يدخل بمنطقة المفروض ما يدخلها. طيب، لو نجي اول شيء على الترايكاس فالف والمايترال فالف، انا قلت متى بحاجة اني افتحهم؟ يوم بجي اعبي. ايش مرحلة التعباية اسمها هنا؟ ديستوليك. فانا بحاجة اني افتح المايترال فالف والترايكاس فالف يوم ابي اعبي بلد داخل الفنتريكلز. فلما يكون عندي انا مثلا ستينوسز، هنا انا بحاجة هذا الفالف يفتح بس هو متضيق. طب انا وين بحاجته؟ متى يفتح؟ مرحلة الديستوليك. بالتالي الميترال ستينوسز والترايكاسبي ستينوسز هو يعتبر ديستوليك ميرمر. ليش؟ لاني انا بحاجة انه يفتح بمرحلة الديستوليك، بمرحلة يوم اني ابي اعبي الفنتريكلز بس هو مقفل، او يا اني بيفتح بشيء بسيط. تمام، فبالتالي الاستينوسيس على مستوى المايترال وعلى مستوى الترايكاسب يعتبر ديستوليك، لانه بالديستوليك انا بحاجه انه يفتح بس هو ما هو بقادر يفتح كامل. طيب. مرحلة الريجرجيتيشن، لو جينا على مستوى المايترال ريجرجيتيشن والترايكاسب ريجرجيتيشن، انا متى قلت ابغى هذه الفالف تقفل ما عدا بيها اللي هم المايترال والترايكاسب؟ لما اجي اضخ الدم، ابغى اضخ الدم من الليفت فنتريكل ومن الرايت فنتريكل على الايورتا وعلى البولمينري ارتري، خلاص هذه الفالف ما عدا بيها، المايترال ما عدا بي، الترايكاسب ما عدا بي، ابغى اللي يفتحوا اللي هم الايورتيك والبولمينري فالف. طيب، لما ابغاها تقفل، ابغى المايترال والترايكاسب تقفل، بس مشكلتها فيها ريجرجيتيشن، فيها تسريب، ما هي بقادرة تقفل كامل. فبالتالي انا متى احتجت انهم يقفلوا؟ بمرحله السيستوليك، مرحله تضخ الدم. بالتالي المايترال ريجرجيتيشن، الترايكاسب ريجرجيتيشن هم سيستوليك ميرمر، لاني انا ابغاهم يقفلوا بمرحله ضخ الدم، مرحله السيستول، بس هم باقي فيهم تسريب، ما هم قادرين يقفلوا تماما، بالتالي هم سيستوليك ميرمر. تمام، فهمناها؟ يعني عشان تحدد انت هل هو سيستوليك ولا دايستوليك، قل انا ما يعني مثلا مايترال ستينوسيس، انا المايترال متى احتاج انه يفتح؟ ستينوسيس متضيق، يعني انا ابغاه يفتح بس هو متضيق، متى احتاج انه يفتح؟ مرحله يوم ابي اجي اعبي، يعني مرحله الديستول، بالتالي ديستوليك ميرمر. مايترال ريجرجيتيشن يعني انا ابغاه يقفل بس هو باقي يسرب، متى احتاج انا المايترال يقفل؟ بمرحلة السيستول، يوم ما بجي أضخ الدم، بالتالي سيستوليك ميرمر. تمام؟ طيب، نيجي على الايورتيك فالف والبولمينري فالف، نفس الشيء. انا الايورتيك فالف والبولمينري فالف لو افترضنا اني بناخذ الاستينوسيس، متى احتاج الايورتيك فالف والبولمينري فالف انهم يفتحوا؟ اني اطلع البلد من خلالهم، الرايت فنتريكل يودي على البولمينري ارتري والليفت فنتريكل يودي على الايورتا، بمرحله السيستول، بمرحله ضخ الدم، بمرحله اني اعمل بومبينج للبلد. تمام، فاذا الايورتيك ستينوسيس والبولمينري ستينوسيس انا احتاجهم يفتحوا بمرحله السيستول، بس هم فيهم تضيق وما هم فاتحين كاملات، بالتالي الايورتيك ستينوسيس والبولمينري ستينوسيس هما سيستوليك ميرمر. صح ولا لا؟ ليش؟ لاني انا ابغى يفتحوا بالسيستول بس فيهم تضيق، بالتالي هم سيستوليك ميرمر. لما يجي يتدفق الدم من خلالهم وهم الضيقات يعطيني الصوت، فبالتالي متى يعطيني الصوت؟ بالسيستوليك، لانه متى بيتدفق الدم من خلالهم؟ بالسيستوليك، فهم سيستوليك ميرمر. طيب، لو نيجي على الايورتيك ريجرجيتيشن والبولمينري ريجرجيتيشن، انا ابغاهم يقفلوا بس ما هم قادرين يقفلوا تماما، باقي فيهم تسريب، متى احتاج الايورتيك والبولمينري انهم يقفلوا ما يسربوا ويكونوا مقفلات زين؟ في مرحلة يوم اجي اعبي، يوم افتح المايترال وافتح الترايكاسب وابغى اعبي الرايت فنتريكل والليفت فنتريكل، ما ابغى الايورتيك فالف فاتح والبولمينري فالف فاتح، متى ابغى اعبي؟ انا بالديستوليك، بالتالي الايورتيك ريجرجيتيشن والبولمينري ريجرجيتيشن يعتبروا ديستوليك ميرمر.
لأن أنا أبغاهم يقفلوا تماما بمرحلة يوم أجي أعبي بمرحلة الديستول، بس هم عندهم مشكلة وفيهم تسريب، بالتالي يعطيني الصوت بالديستوليك ميرمر، لأن الدم بيصير يسرب من خلالهم بمرحلة الديستول وبيطلع عندي صوت بمرحلة الديستول. فلو نيجي على السريع كذا أو نرجع عليهم على السريع كذا، فحنا عشان نعرف الفالف هذا هل هو اللهم صل على محمد، هل هو مايترال عفوا هل هو سيستوليك ميرمر ولا ديستوليك ميرمر، بتذكر أنا وظيفة هذا الفالف. مثلا مايترال ستينوسيس، نيجي على المايترال ستينوسيس. مايترال ستينوسيس يعني هو متضيق، أنا محتاج إني أفتحه كامل، صح ولا لا؟ طيب متضيق، متى أنا أحتاج إني أفتح المايترال؟ يوم أجي أعبي. متى بجي أعبي؟ بالديستول، بالتالي هو ديستوليك ميرمر. بولمينري ريجيرجيتيشن يعني جالس يسرب، يعني أنا محتاج إنه يقفل تماما. متى محتاج البولمينري فالف إنه يقفل تماما؟ يوم بجي أعبي. متى بجي أعبي؟ بمرحلة الديستول، بالتالي هو يعتبر ديستوليك ميرمر. كذا أول ما تسمع يعني الفالف تبي تحدد هل هو سيستوليك ولا ديستوليك، أنت شوف وظيفة الفالف هذا، متى تحتاج انه يفتح، متى تحتاج انه يقفل، كذا تقدر تحدد هل هو سيستوليك ولا ديستوليك بدون ما تحفظ. بس مثلا الايورتيك ريجيرجيتيشن، وش معنى ريجيرجيتيشن؟ يعني جالس يسرب، يعني انا ابغى يقفل. متى ابغى الايورتيك ريجيرجيتيشن يقفل؟ لما ابغى اعبي. متى ابغى اعبي؟ بالديستوليك، فهو ديستوليك ميرمر. ايورتيك ستينوسيس، ايش معنى ستينوسيس؟ يعني متضيق، يعني انا محتاج انه يفتح بس ايش هو في تضيق. متى احتاج الايورتيك فالف انه يفتح؟ بمرحله السيستول، بس هو في تضيق في مشكله، بالتالي هو سيستوليك ميرمر. بس هذه كذا أنا يوم أتذكر وظيفة الفالف أقدر أحدد هل هو سيستوليك ولا ديستوليك. تمام؟ طيب، فبعد ما عرفنا كيف أفرق هل هذا الفالف أو هذا الميرمر سيستوليك ولا ديستوليك، قلنا أهم شيء تتذكر وظيفة الفالف. طيب، بعطي بس معلومتين كذا على السريع، إنه في عندي شيء اسمه بان سيستوليك ميرمر. معنى بان سيستوليك ميرمر يعني يكون أنا عندي الميرمر على طول السيستول، يعني بسمع بكامل السيستول، يعني من بعد الأس1 لين ما يجي الأس2. تمام؟ اسمه بان سيستوليك ميرمر أو هولو سيستوليك ميرمر. هذه يسويها يعني فالفين، بس لما تكون المشكلة بفالفين، بالترايكاسب وبالمايترال، والاثنين لما يكون فيهم ريجيرجيتيشن. حنا قلنا ريجيرجيتيشن ترايكاسب أو مايترال أنا فيهم تسريب، متى احتاج يقفلوا؟ بمرحلة السيستول، فاحتاجهم ان يقفلوا. تمام؟ لما يكون انا عندي ريجرجيتيشن فيهم يعطوني سيستوليك ميرمر، بس مو مثلا بدايه السيستول ولا ميد سيستول ولا ليت سيستول، لا، يعطوني على كامل السيستول، فنسميه بان سيستوليك ميرمر. فاذا جاك سؤال مثلا قال لك بان سيستوليك ميرمر، انت بيجي ببالك هل هو ممكن يكون ترايكاسب ريجرجيتيشن او مايترال ريجرجيتيشن. طبعا كيف احدد؟ حسب وين يقول لك سمعته، هل سمعته على الفيفث انتركوستال سبيس من كلافيكولار لاين، ولا سمعته على الليفت لور ستينال بوردر؟ فاذا كان على الليفت لور ستينال بوردر بيكون عندي مشكله بالترايكاسب، اذا كان عندي على مستوى الفيفث انتركوستال سبيس بيكون عندي على مستوى بيكون مايترال ريجرجيتيشن. بس اهم شيء يكون ببالك ان البان سيستوليك ميرمر يجي بحاجتين، ترايكاسب ريجرجيتيشن ومايترال ريجرجيتيشن. تمام؟ ويجي بشيء ثالث مثل الفي اس دي، بس هذا موضوع ثاني، بس حنا نتكلم على مستوى الفالف. تمام؟ وباقي الميرمرز تسمعها كل فالف على منطقته، يعني مثلا في حالة الايورتيك ستينوسيس انت بتسمع سيستوليك ميرمر على مستوى الرايت سكند انتركوستال سبيس. تمام؟ راديتنج على الكاروتيد. طبعا دي تفاصيل للميرمر، أنا بس هدف المحاضرة إني أعرفك كيف تفرق هل هو سيستوليك ولا ديستوليك، بس باقي في تفاصيل ثانية عن الميرمر تقدر تدرسها يعني. فيكون سيستوليك ميرمر راديتنج على الكاروتيد. تمام؟ الشيء المميز الثاني على مستوى الايورتيك، في حالة الايورتيك ريجرجيتيشن قلنا حنا يكون ديستوليك ميرمر، بس ما تسمع على مستوى الايورتيك فالف، يعني ما تسمع على السكند رايت كوستال سبيس، تسمع على بوينت نسميها الاير بوينت، تيجي على الثيرد ليفت انتركوستال سبيس. هذه ثيرد ليفت انتركوستال سبيس نسميها الاير بوينت. اذا سمعت هناك ميرمر، هنا غالبا يكون الايورتيك ريجرجيتيشن. تمام؟ يكون سببها ايورتيك ريجرجيتيشن. اي مشكله بالبولمنري سواء ستينوسيس ولا ريجرجيتيشن بتسمع على
مكان البولمنري فالف اللي هو ليفت سكند انتركوستال سبيس. اي شيء بالترايكاسب نفس الشيء على الليفت لور ستينر بوردر. اي شيء بالمايترال نفس الشيء بتسمع على مكان المايترال فالف الفيفث انتركوستال سبيس. قلنا مايترال ريجيرجيشن بيجيني بانسيستوليك ميرمر، اللهم صل محمد. مايترال ستينوسيس بيجيني بدايستوليك ميرمر وغالبا راديتنج على الاكزيلا، يعني بتسمعه ليفت اكثر، يعني على مستوى الميد اكسيلري لاين غالبا. تمام، فذي تفاصيل الفالف، بس هدف المحاضره اني اخليك تفرق هل هو كيف تفرق الفالف، هل هو سيستوليك ولا دايستوليك. قلنا تذكر وظيفه الفالف، اهم شيء تتذكر وظيفه الفالف. اذا سمعت ستينوسيس قل متى أنا محتاج إني أفتح هذا الفالف. مثلا مايترال ستينوسيس متى محتاج إني أفتح هذا الفالف؟ والله مايترال ستينوسيس أحتاج يوم أعبي. متى بعبي؟ بالدايستوليك، بالتالي هو دايستوليك ميرمر. أيورتيك ستينوسيس متى أحتاج إني أفتح الأيورتيك فالف؟ لما أجي أضخ الدم. متى بجي أضخ الدم؟ بالسيستوليك، فهو سيستوليك ميرمر. تمام، بس هذه المحاضرة. تذكر وظيفة الفالف وافهم كيف يتحرك الدم من الاتريوم للفنتريكل، ومن ثم من الفنتريكل للايورتا والبولمينري ارتري. مين الفالف الموجوده الفاصله بين الاتريومز والفنتريكل؟ مين الفالف الفاصله بين الفنتريكل والايورتا والبولمينري ارتري؟ وافهم وظيفتهم، كذا تقدر تحدد هل هو سيستوليك ولا دايستوليك بدون ما تحفظ. وبس، يعطيكم العافيه.